Bon، وليد قاسي essayé نصرح la victoire 0-0 contre بليده، باش راك تسنيت في ال résultat؟ السلام عليكم رضا شايدين résultat خليك توالي طلع صراحة la victoire لا normalement la victoire officielle. وش بارد قوم ما تكشف تفرجت الماتش تاع فاضي تخمت. ايه surtout نزرا des buts qui se ratent pas، sincèrement qui se ratent pas. لا بصح. كانت l'action حمزاوي، واحد بن بادي. نراتي واحد trois buts، voilà، ان شاء الله. ترى كي تزار ترى كاين l'avenir، كاين نزار الاربعة تخسر domicile نصروح la première place، prochain match واحد الحراش. ولكن تعال صراحة match par match، ان شاء الله شوية شوية match par match، بس نقرر ما في سد مرحبا. وكشي نزرب بليك ال dernier match كيس لعب انا تندخلت في الماتش هي ماشي blessure نيغ. خاطي تما شيخ obligé يدور فهمت لان 25 joueurs obligé لعب نيكيل. تما l'a fait reposer certains. Reposer هنقلد الماتش هي باش في بالنا نربح. يعطيك الصحة ذي وفقر.